عشان الوقت اللي احنا فيه كل حاجة بقت بالتعليم، بقى هو احسن حاجة ان انا اتعلم عشان اعرف اساعدهم كويس، وعشان اخواتي بقى يشوفوا ان دي حاجة كويسة وهم كمان يعملوا كده. Education can help us to improve our life. When I came here is to increase my knowledge and become a role model for the community.